أيام على اختتام مناورات عسكرية إسرائيلية هي الأكبر بتاريخها، تحاكي اجتياحا بريا للبنان ومعركة بحرية وقصفا من الجو. سمتها إسرائيل في أول يوم عربات النار، ثم أومأت للعالم عن أسبابها بعد وصول سفينة تابعة لشركة إنرجيان باور اليونانية المتعاقدة مع إسرائيل للتنقيب عن الغاز الطبيعي في حقل كاريش النفطي بالبحر الأبيض المتوسط، ليقفز على الفور إلى الواجهة ملف الحدود البحرية المتنازع عليها بين لبنان وإسرائيل. فالتنديد اللبناني الرسمي بالتحرك الإسرائيلي واعتباره عملا عدائيا واستفزازيا ليس آخر الحكاية، مع خروج حزب الله ليهدد باستخدام القوة فورا لمنع التنقيب، ما أثار مخاوف من أن يؤدي إلى تدحرج الأمور إلى مواجهة شاملة مع إسرائيل التي يبدو أنها أعدت لها العدة كاملة بعربات النار قبل أن ترسل سفينة التنقيب عن الغاز، إذ يبدو أن تفاصيل تدريباتها العسكرية الأخيرة لم تكن مجرد مصادفة، بأنها جرت في قبرص التي تتشارك في حقول النفط البحرية مع لبنان وإسرائيل، إضافة إلى مناورات أخرى أجرتها إسرائيل في البحر الأحمر. ورغم أن وزير الدفاع الإسرائيلي تحدث عن عزم تل أبيب حل قضية النزاع البحري مع لبنان بالوسائل الدبلوماسية بإشراف الوسيط الأمريكي آموس هوشستين لترسيم الحدود البحرية، إلا أن المواضيع الشائكة داخل لبنان وبينها سلاح حزب الله، إضافة لعدم التوافق أصلا بين الفرقاء اللبنانيين على نقطة واحدة لحدود لبنان البحرية، حيث يستمر الضياع ما بين الخط 23 المقابل لحقل قانا والخط 29 الذي ينطلق من رأس الناقورة، ما قد يؤدي لمواجهة اللبنانية قبل أن تكون حربا بين ميليشيا حزب الله وإسرائيل. فما قصة هذا الحقل الذي قد يشعل حربين في لبنان، إحداهما أهلية والأخرى قد تتطور لاجتياح إسرائيلي للبنان؟ كاريش وقصة الخط 29. في وقت يؤكد خبراء ومراكز بحثية متخصصة بالترسيم الحدودي أن تمسك لبنان بالخط 29 بدل الخط 23 يضمن حقوقه في حقل كاريش النفطي الذي أعلنه لبنان رسميا حقلا متنازعا عليه، إلا أن الموقف اللبناني ما زال متخبطا ما بين الخط 23 المقابل لحقل قانا أو الخط 29 الذي ينطلق من رأس الناقورة، ما يجعل أساس الترسيم وقاعدة التفاوض مع إسرائيل غير واضحة. وتعود القصة إلى عام 2011 عندما أقرت الحكومة اللبنانية مرسوما حدد الخط 23 الواقع شمال الناقورة خطا أوليا للحدود البحرية والمنطقة الاقتصادية للبلاد، قبل أن يطالب الجيش اللبناني في كتاب عام 2019 بتعديل المرسوم واعتماد الخط 29 في عملية ترسيم الحدود البحرية، لأنه يسمح للبنان بالاستفادة من كامل حقل قانا ونصف حقل كاريش. إلا أن اللافت في الأمر أن الرئيس اللبناني ميشيل عون لم يوقع حتى اللحظة على تعديل المرسوم، ما يبقيه غير نافذ، حتى أن الأمر وصل برئيس لبنان بعد التشاور مع حلفائه بحزب الله إلى اتخاذ موقف غير مسبوق منذ أشهر، وهو اعتماد الخط 23 للتفاوض عوضا عن 29، ما رأت فيه تقارير إعلامية تنازلا لبنانيا لإسرائيل قدمه رئيس الجمهورية هو بحسب سياسيين مناوئين لعون تنازلات جاءت لمصلحة صهره النائب جبران باسيل مقابل رفع العقوبات الأمريكية عنه، وهو الوتر الذي لعب عليه حزب الله عندما هدد باستخدام القوة. لكن الميليشيا التابعة لإيران رهنت ردها العسكري بإعلان الدولة اللبنانية أن إسرائيل نقبت في حقل يقع في منطقة لبنانية أو متنازع عليها، وهو ما لا يمكن أن تقوله لبنان في حال لم يوقع الرئيس عون التعديل الدستوري الذي يقول إن الخط 29 هو الوحيد القانوني والقوي، وأن باقي الخطوط غير قانونية خاصة الخط 23.
صناعة إسرائيلية وضعته تل أبيب لحماية حقولها النفطية، خاصة وأن التراجع عن الخط 29 يكلف لبنان خسارة نحو 1430 كيلومترا مربعا من حدودها، وهي المساحة التي يقع داخلها حقل كاريش النفطي داخل الخط الحدودي البحري بين لبنان وإسرائيل. لبنان المنقسم. ما زالت السلطات اللبنانية تقول إن جزءاً كبيراً من حقل كاريش يقع داخل الحدود اللبنانية، فيما تصر إسرائيل على أن الحقل بأكمله يقع ضمن منطقتها. لكن هذا ليس أصل المشكلة، بل الأوراق القوية التي تحصلت عليها إسرائيل من وراء الشقاق والانقسام بين التيارات وقوى لبنان. ففي رسالته الأخيرة إلى الأمم المتحدة بشأن مفاوضات الحدود البحرية المشتركة مع إسرائيل، طالب لبنان بتعيين الخط 29 بدلاً من الخط 23، ما يبرر مطالبته بجزء كبير من نفط حقل كاريش. إلا أن لبنان بدأ مفاوضاته لترسيم الحدود في عام 2020 على أساس خريطة تعطيه 860 كيلومتراً مربعاً من العمق البحري، قبل أن يعود الجيش اللبناني في عام 2021 ليقدم خرائط جديدة مطالباً بحقه في 2290 كيلومتراً مربعاً بدلاً من 860 كيلومتراً مربعاً، ما يعني مساحة إضافية تبلغ 1430 كيلومتراً مربعاً، وتشمل أجزاء من حقل كاريش الذي ربطته إسرائيل بما تسميه خط الغاز الوطني، مع منح شركات أمريكية ويونانية لحق التنقيب داخل الحدود البحرية التي بات يطالب بها لبنان، في وقت تشير الأنباء إلى أن بيروت سترفض المقترحات التي قدمها الوسيط الأمريكي لترسيم الحدود، في ظل انقسام كبير بين القوى اللبنانية حول هذه المقترحات. ففي وقت يتجه عون ومن حوله لعدم توقيع تعديل المرسوم بهدف التفاوض لرفع العقوبات الأمريكية عن أفراد ومؤسسات ترتبط بعون، تصر قوى أخرى على توقيع التعديل بأسرع وقت لإيداعه في الأمم المتحدة، بينما يرفض حزب الله وحركة أمل المشاركة في لجنة ترسيم الحدود رغم موافقتهما على مبدأ الترسيم مع إسرائيل، فيما يبدو أن حزب الله بحسب محللين ينتظر الوقت المناسب، ربما لإجبار القوى الأخرى على الاعتراف بسلاحه عبر استغلال أزمة أخرى قد تجر لحرب مع إسرائيل يتصدى لها حزب الله، أو حرب أهلية مع القوى الرافضة لسلاح ميليشيا حزب الله، رغم اللعب بورقة التخويف من غزو إسرائيلي محتمل للبنان، حيث لم يصدر عن الجيش اللبناني أي تعليق، باستثناء تحذير وزير الدفاع اللبناني موريس سليم من تدهور أمني في جنوب لبنان له انعكاسات على استقرار المنطقة، فيما خرج حزب الله ليهدد بضربة عسكرية لأي سفينة تنقب بحقل كاريش، قبل أن يجدد خطابه بأن ما تسميه الميليشيا سلاح المقاومة هو الوحيد القادر على حماية لبنان، في تأكيد لموقف سابق لزعيم الميليشيا حسن نصر الله عندما لوح بالقوة لمنع أي شركة تنقيب من القدوم إلى حقل كاريش. وفي وقت جاء الرد الإسرائيلي بأن تل أبيب ستحتكم للوسائل الدبلوماسية، خرجت تقارير إعلامية إسرائيلية لتؤكد استنفارا حقيقيا في كل أسلحة الجيش الإسرائيلي برا وبحرا وجوا للرد على أي قصف من حزب الله لسفن التنقيب في حقل كاريش، خاصة وأن هذا الحقل بمرمى صواريخ الحزب وتستطيع استهدافه بسهولة. قبل أن تعيد هذه التقارير التذكير أن مناورات إسرائيل الأخيرة لم تكن مصادفة، بل تمرين حقيقي على غزو لبنان واجتياحه، حال فكر حزب الله بأي رد عسكري على أي إجراء إسرائيلي بالمنطقة. وأنت برأيك، هل يفعلها حزب الله ويقصف سفن التنقيب لتندلع حرب مع إسرائيل؟